نستغلوكم في Summer Vibes، العرايس نتاع 2020 تنجموا تربحوا معنا un forfait mariage، une coloration، soin des mains et pieds، vernis permanent mains et pieds، épilation visage، maquillage et coiffure. هذا الكل اي ليلتين في تايما Beauty Center. هي تهدي لكم ال cadeau هذيا عند تايما Beauty Center، وين تلقاو la publication على صفحة الفيسبوك نتاعنا Radio Med Tunisie. تعملوا commentaire على ال publication، تعمل abonnement Radio Med Tunisie وتايما Beauty Center، تماركي اصحابك باش تقوي فرصتك في الربح، باش تكون فما une seule gagnante اللي هي في اخر الشهر هذا، في اخر شهر اوت. donc باش تكون عندنا une seule gagnante، باش نعملوا القرعة على الجمعة اللي فاتت، الجمعة هذه والجمعة اللي جاية ان شاء الله، هكاكا باش نشوفوا شكون باش تكون معنا رابحه بالليلتين هذوما في تايما Beauty Center اللي تقدم لكم هال cadeau المزيان ياسر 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 العرايس 2020. هكا تدللكم بالكدا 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 تايما معانا للسنة كل مرة un cadeau. هذايا le grand cadeau خلينا نقولوا اللي عملته spécialement les auditrices de Radio Med. خليكم معنا في الاستماع، مازلنا مكملين مع.